بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو راح نتدرب على شلون ممكن نستخدم خاصية الوايت بورد اللي موجودة في مايكروسوفت تيمز. أول شيء طبعا هو الحين الدرس يكون شغال عند الطلبة، راح أروح حق شير، تطلع عندي هني المايكروسوفت وايت بورد، أضغط عليها. والحين راح تشتغل عندي الوايت بورد. طبعا ميزة الوايت بورد حق إذا كان عندي مسائل رياضية أو شيء أبي أكتبه، فراح أقدر آخذ أو أستخدم هذا الوايت بورد. هذه الأقلام أكتب فيها عادي، فأقدر أشرح من خلال الأقلام اللي موجودة عندي. هذا باختصار حق الوايت بورد وشلون ممكن نستخدم هذه الخاصية في برنامج المايكروسوفت تيمز. شكرا لكم ويعطيكم العافية.